السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. جيت نبارطاجي معاكم يومين واش درت فيهم اكل وين خرجنا انا وماما. رحنا لهنا السلامة، كما راكم تشوفوا الحال كان شباب، السما صافية وداك البرود تاع اكتوبر والحالة ما نحكي لكمش، و même راهي خاوية تستغلوا القعدة. هنا هذه انا وماما كنا رحنا لهنا لهذه البلاصة، je pense اسمها برانس ايت ولا ايت برانس، حاجة كيما هكا. قعدنا la vue c'était magnifique، la terrasse عندهم ما شاء الله. قعدنا لهنا mais كنا نقارعو، قعدنا هكا نتصورو. بعدها جابونا ديك بيتزا ما نحكي لكم شحال بنينه ما شاء الله، وجينا هذا القطيط وكلناه معانا. ومن بعد طاحت الشميسه coucher de soleil، ما نحكي لكم واش هذيك النظرة تاع البحر تبدلوا على خاطركم. من بعد رحنا طلعنا وين كانت ال rond-point تاع جوهره بكري، دينا اتاي وجمعنا، وموراها طلعنا للدار direct. درت المقروط ونبداو الوصفة تاعنا تاع المقروط. عندي لهنايا 3 كيلات سميد غليظ، كل 3 كيلات تقابلها كيله تاع زبدة دائبه او سمن، ونخلطو مليح. ندخلو ديك الزبدة مع السميد الغليظ كيما هكا. انا درت شوية زبدة وشوية سمن، ودرت لها شوية كقد فنجان تاع زيت ايا، وخليتها هكا يبات. قادر ما تخلوش يبات وتبداو تخدموه مور 4 سوايع هكا. من بعد رحت لهنا ندير القوارط. كما راكم تشوفوا القوارط فيهم غير البصل و viande hachée وتقرفه وشوية نتاع الحرور، هذا ما كان. والقوارط من تفوروهم يعني الاختلاف بينه وبين الطعام شغل هما يشربوا بزاف. وهذه الحطه تاعي اللي درتها تاع القوارط كما راكم تشوفوا جاو ما شاء الله. ايا من بعد من موراها هذه الغدوه من داك le lendemain درت القوارط ايا، وفي الليل ختمتها بالمقروط اللي جبت بيه الصباح. لهنا رحت ندير في الفارينه ومغرف سكر ومغرف صغيرة نتاع الملح و la vanille ما نساوهاش. ايا خلطت مليح، يعني كل كيلة تقابلها مغرف فرينه كيما هكا القاعدة تاع المقروط. وبديت لهنايا درت نص كاس ماء زهر والشي الاخر كملته ما، وبديت نخلط لهنا طاح لي. من بعد كيما هكا كنت موجده التمر اللي خلطته مع القرفه الماء والجلجلان محمص. ومن بعدها بديت نخدم المقروط. ما كاش اللي ما تعرفش كيفاش ديرو، يعني اللي ما دارتوش راهي شافت الوالدة تاعها كيفاش دارتو. ايوا بديت لهنا نخدم فيه كما راكم تشوفوا، جاني شوية ثقيل في الخدمة تاعو، لخاطرش دا شحال ما درتش المقروط. بالك راني في six ans ولا sept ans. انا ملي كنت صغيرة وانا ندير الكاطو، بصح زعما المقروط قعدت شحال ما درتوش. وهذا تاع المقله اول مرة راني نديرو، انا اللي درتو من قبل درتو تاع الكوشة. كما راكم تشوفوا لهنا بديت نقطع، هو ساهل زعما في خدمته، واللي يكون موالف يديرو زعما ساهل بزاف بالخوف يكملو. ايا لهنا بديت نسقملو في الشكل تاعو باش ما يتحليش في المقله، ونبغي نكثر التمر، نبغي نكثر. ومن لهنا بديت نقلي ونعسل كما راكم تشوفوا، جا ما شاء الله يذوب ذوبان. وهذه هي، والنص الاخر درتو بالطابع، جا ما شاء الله. ما عليا نقول لكم غير بالسلامة، وهذه الدعاء ليكم.